السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله راح نتقاسم معاكم كيفية تحضير هذه الكاطو. يعني هو كاطو خفيف وساهل وما يتطلبش منك الوقت كما راك تشوفوا، والمنظر تاعه يجي بزاف شباب. ان شاء الله تبعوا الطريقة، ما راش فيه مكونات بزاف. على كل حال كل المكونات راح نكتبهم لكم في صندوق الوصف باش هكا يعني اللي ما يحبش بزاف le blabla يشوف لتحت ويكتب المقادير. اذا لهذه الوصفة البنات واش لازم لنا؟ لازم لنا الكاوكاو مرحي، يعني عبر نتاع كاطو اللي يكون déjà شوية عنده un goût، n'importe quel goût اللي بغيتي. لازم لنا شوية نتاع le caramel salé de préférence، تقدري ديريه في الدار، c'est tout à fait normal. وهنايا زيد chocolat blanc و chocolat au lait، هذا اختياري. راح نجيبو في un saladier ولا ليان ولا كيما تبغي. راح ندير انا هنايا نخلط كاع المكونات. اول حاجة الكاوكاو مع الكاطو المرحي راح نخلطهم، ومن بعد نزيد تدريجيا le caramel salé باش يعني نشوف القوام تاعه، وانتيا ولا حساب القوام تاعك. مادامك تكثري الكراميل مادام يجي بنين يعني وما يجيش ما يلصقلكش بزاف ويجي يذوب في الفم. انا هنا الكراميل ما يعني مشري الاخر، ولكن عادة نديرو في الدار. راح ان شاء الله ن partager معكم هذه الوصفة الرائعة ايضا. ومن بعد كما راكم تشوفوا نخلط مليح لحين ما يجيني قوام جد متماسك. اول حاجة نجيب le chocolat blanc اللي كنت ذوبتها في ال micro-ondes، ولكن de préférence البنات ذوبوها في ال bain-marie، يعني تجي خفيفة مليح. هنايا هاد ال moule اللي استعملت كما راكم تشوفوا اللي متوفرين في الاسواق عندكم بطبيعة الحال. هنايا لازم تكون جد سائله ال chocolat، chocolat blanc تقدري تعوضيها بال chocolat noir ولا chocolat au lait، كيما تبغوا، يعني chocolat au lait oui bien sûr كيما تبغوا. وهنايا لما ديريها في كاع les moules، يعني في كاع هادوك لازم تطبي عليها هكا وتخبطيها مليح باش كلشي يتجانس. ومن بعد راح تجيبي chocolat blanc، chocolat au lait. هنا درت هنا chocolat au lait. هنايا لازم تكون الشوكولا تاعك شوية عاقده باش تقدري يعني ديريها على تيتاليها على كاع la surface تاع هادوك les moules تاعنا. Donc essayez بقدر الامكان انك كيفاش نقولوا راكي تبنتري à peu près، يعني ديري كاع sur les côtés مليح باش يجيك مليح كيما راكم تشوفوا هنايا. ومن بعد كاشي حاجة ناقصه زيادة يعني راح بطبيعة الحال راح نمسحها باش يجينا المنظر تاعها جد رائع. هنا الشوكولا اختيارية و les moules اختياري كيما تبغي. انا هذا الذوق تاعي، انا هذا هو اللي انا خيرته باش يجي المنظر تاعه جميل جدا ومليح يعني وما يحشمش. كي نكملوا الشوكولا تاعنا اللي درناها في السيليكون راح نخلوها تنشف يعني تجمد. انا هنايا كنت مقلقة شوية باش ندي معايا le gâteau تاعي. انا هنايا درتها directement في ال congélateur، تنجمو تاني ديريو في ال congélateur tout de suite، يعني راح ينشف لك تمتم. ومن بعد نجيبو الخليط نتاعنا الاول، راح نسيو نديرو des boulettes هكا في يديكم، يعني من الاحسن تخدموا بيديكم. انا هنايا شمخت يديا بالزيت باش يعاونني، ومن بعد يعني اليدين يساعدوا هنايا la cuillère شوية تغبنك. نجيب ال moule تاعي الاول، من بعد نجيب ال moule تاعي الزاوج كيما هنايا تعرفوا. تقدروا ديروا شوية نتاع كراميل من تحت ومن بعد ديروا هاد نعاودو نزيدو ندخلو le moule encore une fois لل frigo باش الطبقتين يتجانسوا. هاد القوام من بعد اللي démoulيت les moules تاعنا خلني خرجتهم. انا هنا الداخل فضلت ندير chocolat fondu، يعني اللي درتها من الاولى غير هي بقات لي شوية ودرتها، ولكن هنايا البنات من الاحسن ديروا الكراميل يجي جد رائع. يعني انا الكراميل اللي شريتها ما عجبتنيش، خلطت بها، ولكن من الفوق يعني caramel très spécial باش يجي le goût magnifique. Donc هنايا كي تعمروهم لداخل راح تخبطوهم كما راكم تشوفوا راني ندير باش كلشي يتجانس ويعطي نظره لامعة اللي شابه. يعني هنايا la décoration اختياري كما راك تشوفوا هنايا. جبت هاد الحبيبات هادوما اللي كانوا عندي ودرت des allers-retours sur le côté ويعطي هاد المنظر الجميل. هنا نفس الشيء راح نديره في les moules تاوعي اللي démoulيتهم، le gâteau نتاعي pardon، اللي démoulيته، يعني عربية français مخلطه. المهم ومن بعد ندير des allers-retours pareil، وندير هاد الحبيبات اللي كانوا عندي متوفرين، يعني الشيء اللي كان عندي درته على حساب المتوفر في البيت. هنا جبت le petit plateau تاعي اللي كنت باغي راح نديه معايا، لان كما قلت لكم راني رايحة لختانه طهور، يعني الطهارة، احنا نقولوا الطهاره. درتهم في des petites caissettes هادو تاع en dentelle وستفتهم كيما راكم تشوفوا. يعني هنايا تستاف كيما تبغي وكيما راكي باغية. انا هذا واش انايا حبيت، كيما راك درتهم des caissettes هكا، تقدروا ديروهم sans caissettes، y a pas de problème. هنا من افضل les gâteaux دخلوهم avant ال congélateur ولا الفريغو، يكونوا vraiment يكونوا باردين باش ما يغبنوكمش كي تكونوا تستفوا والشوكولا يروح. كاينه حاجة البنات، هذا الكاطو ايضا من الاحسن ما ديروهش كي تكون سخانه بزاف، بما ان حنا رانا عندنا البرد حنا شوية في فرنسا هنايا، donc هذا يعني c'est top pour la saison. يعني voilà، essayez ما ديروش بزاف، يعني tout ce qui est chocolat et tout، évitez الصيف. هذا هو الشكل النهائي les gâteaux تاعي اللي كنت جد سعيدة اني عملته. النتيجة النهائية كما راكم تشوفوا، يعني جا ال gâteau magnifique، جا vraiment يذوب في الفم، il était très bon. الشكل نتاعو شباب ويشهي وما يحشمكش كي تديه، يعني تحمدي ولا تهني ولا يعني franchement j'étais très satisfaite. le goût ما شاء الله، وكاع الناس عجبهم هاد الكاطو. انا هنا الكاطو راني emballيتها كما راكم تشوفوا. واخيرا نقول لكم تهلاو في روحكم، ما تنساوش الضغط على الجرس والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. السلام عليكم.